السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولا يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. بما أن رسومات الإنفوغراف الحديثة أغلبها كلها مبنية على ما يسمى بميزة دمج الأشكال، اللي هي فيها التقاطع والتجزئة والضم والطرح إلى ما هنالك من خيارات نستخدمها من قائمة تنسيق الأشكال عند تحديد شكلين تعطيني هذه الخيارات بما يسمى دمج الأشكال. بتقف عائق أمام الأشخاص يلي ما قاموا بتحديث مايكروسوفت باوربوينت وما زالوا يستخدموا الإصدارات القديمة من باوربوينت. فكيف ممكن نفعل ميزة دمج الأشكال إذا كان نظام الباوربوينت عندي ما زال بالإصدار القديم، سواء كان جهاز الكمبيوتر ما بيدعم أو نحن لسه عم نستخدم بيئة ويندوز 7 فما بيدعم الأوفيس الحديث، أو مهما تكن ظروفك أنت تستخدم باوربوينت بإصدار قديم. بلقاء اليوم رح نتعرف على كيفية إضافة ميزة دمج الأشكال إلى برنامج باوربوينت بإصدار 2010. فلو تكرمتم الدعم والتفاعل والاشتراك لحتى نقدم لكم المزيد، ويلا لحتى نبدأ بشرحنا لهذا اليوم. اهلا بكم اصدقائي مره ثانيه. مثل ما انا شايفين احنا في واجهه برنامج باوربوينت. طبعا هذه الواجهه هي واجهه 2021، ما في خلاف كتير بين 13 و16 و19 و21 الى بعض التحسينات والاضافات، لكن الامر يلي راح اشرحه هو ذاته انت بتطبقه على مايكروسوفت اوفيس 2010 يلي بتستخدمه. راح نفترض لما انا ارسم بعض الاشكال، خلني اجيب شكلين افتراضيين، هذا شكل وخلي اكرره مره ثانيه واحدد الشكلين. لما اتوجه الى قائمه تنسيق الشكل في عندي امر يسمى دمج الأشكال. هذا الأمر مش متوفر بالإصدارات القديمة. كيف ممكن أضيفه إلى الإصدار القديم وأستفاد من هذه الميزة في إنتاج رسومات إنفوغراف حديثة مودرن جميلة بتخدم خيالي وبتخدم عرض التقديم اللي أنا شغال عليه؟ بكل بساطة واختصار في عنا أكثر من طريقة للوصول للأوامر رح نشتغل عليها. الطريقة الأولى هي من خلال شريط أدوات الوصول السريع، بتوجه إلى مفتاح أوامر إضافية، فهو رح يشغل لي خيارات باوربوينت وبينقلني إلى شريط أدوات الوصول السريع لحتى نقوم بتخصيص شريط أدوات الوصول السريع. أعطي إلغاء الأمر. الطريقة الثانية إني أنقر على أي قائمة وبفوت إلى تخصيص الشريط. مثل ما أنا شايفين بياخذني إلى نفس مربع الحوار، لكن نحن بتبويب تخصيص إيش؟ الشريط وليس شريط أدوات الوصول السريع. الطريقة الثالثة واللي الأفضل لك إني أتوجه إلى قائمة الملف وبتوجه إلى مفتاح الأوبشنز أو الخيارات ورح ينقلني إلى مربع حوار خيارات باوربوينت. أنت الآن بتحدد إذا رح تضيف الأوامر بشريط أدوات الوصول السريع، فبنتوجه إلى تخصيص الشريط أدوات الوصول السريع. أما إذا كنت ترغب بإضافة الأوامر إلى قائمة ضمن هذه القوائم أو إلى مجموعة من ضمن مجموعات أي قائمة، فأنا بختار تخصيص الشريط ومنحدد القائمة يلي رح أضيف عليها جروب أو مجموعة الأدوات الجديدة. أفترض أنا رح أضيف الأدوات رح نختارها اليوم إلى الشريط الرئيسي أو إلى الواجهة الرئيسية أو القائمة الرئيسية، فأنا بكون مفعل عليها الشريط الرئيسي وبجي بنقر على مفتاح مجموعة جديدة أو جروب جديد وبنقر باليمين عليها وبعطيها إعادة تسمية وبنسميها وليكن على سبيل المثال دمج الأشكال. تمام، وهو نفس الأدوات اللي أنا محتاجها أساسا، وبنقر على موافق وأنا محدد على مجموعة دمج الأشكال يلي أنشأتها أساسا في قائمة الشريط الرئيسي. رح نشوف كيفية إضافة الأدوات والأوامر عليها. الآن التبويب الثاني هو المكان اللي راح أختار منه الأوامر. طبعا هو افتراضيا انت مهما توجهت باحد الخطوات الثلاثه اللي كانت عليهم سابقا هو راح يفتح لك الاوامر الشائعه، كي الاوامر الاكثر استخدام راح انقر عليها بدايه، وهو اول امر انت لازم تركز عليه. في عندك امرين هامات، اما راح تتوجه الى اوامر غير موجوده بالشريط وبقوم اضافتها الى الشريط، او بقول له انا اظهر لي كافه الاوامر وانا ببحث عن الاوامر يلي انا محتاجها. راح نختار الان اوامر غير موجوده بالشريط. يا صديقي الان بالاصدار يلي عندك ربما تشوف عندك امر جاهز موجود عندك اياه هون اسمه دمج الأشكال. فلما تضيفه بيعطيك قائمة منسدلة فيها كل الخيارات. في حال لم يتوفر عندك الأمر صريح تماما رح نبحث عن الأدوات الخمسة الخاصة بدمج الأشكال. أول وحدة هي اتحاد الأشكال، بعطيها إضافة وبجي بنزل للأسفل شوي وببحث عن خيارات الأشكال. الأمر الثاني هو تجزئة الأشكال، بحددهم وبعطيه إضافة. الأمر الثالث هو ضم الأشكال، بحدده وأيضا بعطيه إضافة. الأمر الرابع هو طرح الأشكال، بحدده وبعطيه إضافة.
وبنبحث أخيرا على تقاطع الأشكال وبنعطيها أيضا إضافة وبنعطي موافق مباشرة. رح نقوم بتحديد الأشكال. لما نتوجه إلى تنسيق الأشكال بنظام الباوربوينت الحديث أو مايكروسوفت الحديث، دمج الأشكال فيها الاتحاد والضم والترزئة والتقاطع والطرح. طبعا انت لما ما يكون متوفرات عندك وقمت باضافه للشريط الرئيسي، رح تتوجه الى الشريط الرئيسي وتشوف العناصر الموجوده بجروب جاهزه للعمل. دمج الاشكال طبعا هو مسمى المجموعه اللي اخترناها، وفي عندي الاتحاد والترزئه والضم والطرح والتقاطع، وبنشوف انهم مفعلات وبشكل نظامي 100%. هذا الضم وهذه الترزئه وهذا الاتحاد. أتمنى إن شاء الله تعالى أكون قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم، فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير. دمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.